أنا صابرين بربين بنت محمد أشفاق المحترم، أنتمي إلى قرية أسراها في مديرية دربنجة في ولاية بحار الهند. أتعلم في السنة الرابعة من العالمة في هذا المعهد. يا أيها الأساتذة المحترمون والضيوف الكرام والوالدون الأعرة ورملاء الأعرة، إن هذا اليوم لهو يوم عظيم وتاريخي جدا لنا، لأننا نحتفل فيه بالذكرى 78 لاستقلال بلادنا. ففي يوم 15 من شهر أغسطس عام 1947 ميلادية سجل التاريخ يوما مشرقا، حيث حصلت الهند على الحرية بعد استعمار دام 200 سنة من الإنجليز. فهذا اليوم ليس يوما للفرح فقط، بل هو يوم يذكرنا بالتضحيات ويشعرنا بقيمة نعمة الحرية اللي حصلنا عليها بثمن الدماء. يا أصدقائي وزملائي، إن هذه الحرية لم ننلها سدى، بل وراءها تكمن تضحيات آلاف الأبطال والشيوخ والشباب والنساء والأطفال، وقد كان من بينهم الشيخ أبو الكلام آزاد والشهيد أشفاق الله خان ورام برساد بسمل وبهجت سينغ وغاندي جي ونهرو جي وسبحاش چندر بوس وغيرهم كثير ممن ساهموا في كفاح الاستقلال. ولقد كان للمسلمين دور مميز وفعال في هذه الحركة، فمنذ ثورة عام 1857 إلى عام 1947 قدم المسلمون أرواحهم وأموالهم في سبيل الحرية. ومن أبرز الرموز البطل تيبو سلطان والملك بهادر شاه ظفر ونواب سراج الدولة، الذين رفعوا راية الجهاد في وجه الاستعمار. يا أحبائي، نحن اليوم نعيش في بلاد حرة، نتنفس فيها نسيم الحرية ونتمتع بحرية التعليم والتعبير والعبادة والتقدم. ولكن السؤال المهم هو: هل نقدر هذه الحرية؟ هل نسعى لتقديم بلادنا في مجال التعليم والتنمية والوحدة والمحبة؟ فالحرية ليست فقط في رفع الألم أو إلقاء الخطب، بل معناها الحقيقي هو تحمل المسؤولية. فإذا تعلمنا وقلنا الحق وتحاببنا وتجنبنا الكراهية والكذب والفساد والجهل، فعندها نكون قد أدينا حق الحرية. فلا ينبغي لنا اليوم أن نحتفل فقط، بل يجب أن نجدد العهد مع الوطن. سنحب وطننا بصدق وسنحترم قوانينه، وسنكرم والدينا ومعلمينا وكبارنا، وسنسعى لرفع اسم الوطن في جميع المجالات. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يجعل بلادنا الهند بلدا آمنا مستقرا مزدهرا ممتلئا بالعدل والسلام والإخاء، وأن يوفقنا لحفاظ نعمة الحرية، فلنجدد جميعا عهد الوفاء والإخلاص للوطن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.